اهلا بيكم في وصفة جديدة من قناة اكلات ومخبوزات. وصفة النهاردة الطبق الجميل اللي قدامنا ده باشكاله والواناته المبهجة، وهي طريقة عمل البيتي فور. شايفين الجمال؟ البيتي فور بنحتاجه مش بس في الاعياد، في مناسبات كتير جدا. هنشوف مع بعض المقادير والطريقة. يلا نبدأ. المقادير مع بعض: كيلو دقيق متعدد الأغراض، نص كيلو زبدة تكون بحرارة التلاجة، يعني اخرجها من التلاجة وقت الاستخدام. معايا كوباية سكر بودرة تكون ممسوحة، ما تكونش مليانة قوي. 4 بيضات، 2 صفار و2 بيضة كاملة، ومعايا فانيليا ومعلقتين كاكاو. يلا نبدأ. اول حاجة هنبدأ بيها هنضرب في الزبدة، وزي ما قلنا هنخرجها من التلاجة نشتغل فيها على طول، بس ما تكونش مجمدة قوي. وهنضرب فيها لحد ما توصل معانا كريمة، وده اللي هنشوفه مع بعض. احنا هنضرب في الزبدة من غير السكر ولا اي حاجة، وكل فترة كده نحاول نقلب فيها بحيث يتضرب كله. الزبدة ابتدت لونها يفتح معانا. انا كله بضرب في الزبدة من غير سكر لمدة كده 5-6 دقايق، ضرب في الزبدة بس من غير اي اضافات تانية. شايفين شكل الزبدة؟ لما نحسها ابتدت تبقى كريمة هنضيف عليها السكر. لما الزبدة توصل معانا لكريمة هنضيف عليها كوباية السكر، وقلنا كوباية سكر ناعمة، وتكون كوباية ممسوحة مش مليانة لفوق قوي. نص كيلو الزبدة ليها كوباية واحدة بس. ونكمل ضرب كده الزبدة بالسكر لحد ما نحس ان السكر ابتدى يدوب كده مع الزبدة، والزبدة تبقى كريمة اكتر. هتاخد معانا برضو وقت من 5-6 دقايق لحد ما احس ان امسك الزبدة بالسكر بين صوابعي، احس ان السكر خلاص مش موجود كده، يبقى تمام. ابتدي بعدها اضيف البيض. كده ابتدت الزبدة بالسكر تبقى كريمة ولونها ابتدى يفتح اكتر. شايفين شكل الزبدة بالسكر؟ كريمة وهشة جدا. هضيف الاول 2 صفار بيض وعليهم الفانيليا، والبيضتين التانيين الكاملين هضيفهم على فترات، يعني واحدة واحدة مش مع بعض. هكمل ضرب لحد ما يختفي صفار البيض. هضيف بيضة واقلبها، ولما تختفي خالص كده وتدوب مع الزبدة بالسكر اضيف التانية. كده خلاص انا هضيف الدقيق. انا هبقي منه زي نص كوباية دقيق. انا ضفت الكيلو اتبقى منه زي نص كوباية، وهنا انا عجنته بالمضرب، بالعجان المضرب نفسه، مش باللي عملت بيه بيض. هكمله كده بايدي. انا مش بعجن العجينة زي العجين العادي، انا بحاول ابسه علشان يطلع معايا ناعم. وانا ما ضفتش الكيلو كله لاني انا عايزة العجينة تبقى بالشكل ده، لاني هستخدم كيس الحلواني.
انا هنا بنقص العجينة علشان اضيف عليها الالوان. خدت جزء اضيفه لون بيبقى شوكولاتة، وجزء يبقى لونه احمر. كده العجينة اللي هتنزل من كيس الحلواني. انا خدت نقطتين بالظبط من اللون الاحمر، عليهم معلقة صغيرة ممسوحة كاكاو، مش مليانة قوي، وابتدي اقلبهم علشان يديني اللون اللي هو زي النبيتي كده، مش احمر فاقع. هو اللون المطلوب ده لما بقلبها. وابتدي اجهز اللون التاني الشوكولاتة. معلقة هنا، معلقة كاكاو كاملة، واقلبه. وزي ما قلت مش هضيف عليه دقيق تاني، انا هضيف للجزء اللي هستخدمه في المكنة بس، لكن الجزء اللي هستخدم فيه الكيس الحلواني هيبقى طري. ده الجزء بقى اللي انا ضفت عليه الدقيق. شايفين نص كوباية الدقيق ضفتها على الجزء العجينة دي اللي انا هستخدمها في المكنة، ناعمة كده وجميلة. كده معانا كيس الحلواني، انا حطيت فيه العجينة اللي هي كانت طرية شوية. شايفين نازلة جميلة ازاي من الكيس الحلواني؟ الشكل جميل جدا وسهلة قوي، واقدر اشكل بالطريقة اللي انا عايزاها وردات، عايزاها اسحبها زي ما انتوا شايفين. الشكل اللي احنا عايزينه بنقدر نتحكم فيه. العجينة جميلة معانا ونقدر نتحكم فيها براحتنا. زي ما قلت انا المقادير ما ضفتش كيلو الدقيق كله، انا اتبقيت منه نص كوباية ضفتها على الجزء اللي انا هستخدمه في المكنة، لكن الجزء اللي هستخدمه في كيس الحلواني لازم يبقى طري بالشكل اللي احنا شايفينه. شايفين الجمال هي ونازلة شكلها حلو قوي. وكمان نقدر نشكل فيها وهي لسه عجينة. يعني انا عملت وردات بالشوكولاتة في النص كده باللون الاحمر، بضغط ضغطة صغيرة عشان يديني الوردة الجميلة اللي قدامنا. شايفين شكل العجينة هي ونازلة؟ بجد العجينة مظبوطة وحلوة قوي والمقادير ممتازة. هنا عايزين نقول ان البيتي-فور ما بيضافش عليه بيكنج باودر، البيتي-فور بيضاف عليه فانيليا على البيض بس، علشان عايزاها لما تستوي تطلع بنفس الشكل اللي انا منزلاها من كيس الحلواني، يعني ما يبقاش شكلها او ضخم كده من البيكنج باودر، والبيكنج باودر بينشفها. انا هنا بعمل بشكل البسكوت. طبعا احنا الشكل اللي يعجبنا بنشتغل بيه. وكمان هنشوف شكلها هي ونازله من المكنه بعد ما ضفت عليها نص كوبايه الدقيق وحطيناها في التلاجة ريحت شويه. شايفين شكل العجينه هي ونازله من المكنه ناعمه وجميله جدا. انا بحب الشكل ده قوي اللي بيبقى في المكنه، لاني بشكل فيها من هي ولسه عجينه، واللي هنشوفه مع بعض دلوقتي. وانا بضغط على المكنه بالراحه قوي علشان مش عايزه الشكل يطلع عريض قوي، مش عايزاها ضخمه قوي لاني هشكل فيها من هي ولسه عجينه. شايفين شكل الفراغات دي؟ انا هملاها سواء لون من الاحمر او اللون الشوكولاته. يعني انا بشكلها من هي ولسه عجينه وشكلها حلو جدا. شايفين جمال العجينة البيتي-فور وجماله؟ حتى الوردات شايفين نازلة جميلة جدا من المكنة. انا هنا بضغط ضغطة صغيرة لاني مش عايزاها عريضة قوي، انا اللي هلاقيها كمان عريضة ممكن اشيلها وارجع ارجعها في المكنة تاني، لان انا عايزة العجينة تبقى مفرغة من في النص، لاني هشكلها. يعني في واحدة هنا مش عجباني،
ضغطت عليها جامد. هنا برضو هشكلها. شايفين شكل الوردات حلوة قوي. طبعا الحاجة دي ترجع لنا احنا، لو حابين نسيبها كده لون واحد طبعا حسب اختياراتك. انا ابتديت اخبزه في فرن البوتاجاز عادي جدا. عايزين درجة حرارة 100، ما يزيدش عن كده. لو درجة حرارة البوتاجاز عندي عالية نخليها 80، لو هي هادية نخليها 100، علشان البيتيفور بيحتاج النار هادية جدا. شايفين قعره مستوي حلو قوي، مش محروق، والبيتيفور مش لازق وماسك في نفسه، يعني مش مفتول قوي. شايفين الالوانات الجميلة دي مستوية حلوة قوي برضو. شايفين الجمال. حتى الوردات طالعه حلوه قوي، واللي ضايفين عليها اللون الشوكولاته شكلها حلو قوي. احنا هنا هنبتدي نلزق في جزء ونسيب جزء، ده حسب اختيارنا. معانا شوكولاته بيضه وشوكولاته غامقه، ومعانا كمان مربى. المربى دي عملناها مع بعض قبل كده، وهسيب لكم اللينك في صندوق الوصف. ومعانا سبرينكلز الوان، ومعانا جوز هند. اللي متاح بالنسبه لنا هيدي شكل حلو قوي. وعامه هو شكله حلو من غير ما الزقه، يعني شايفين جماله، مش محتاج ان انا الزقه كله. يعني وحدات بسيطه اللي انا هعمل كده فيها شوكولاته. الشوكولاته انا هضيف مجرد حته صغيره هتخلي الوحدتين يمسكوا في بعض، يعني مش محتاجه ان انا احط شوكولاته في النص ولا حتى المربى. يعني اللي بعمله بالشوكولاته مجرد ما بحطهم زي ما احنا شايفين في الشوكولاته واخرجها. المربى نفس القصه، ما بحطش حاجه في النص. شايفين اللي بضيفها في الشوكولاته، مجرد كده بنزلها في الشوكولاته خلاص هتلزق في التانية. والبيتيفور كمان انا قادره اتحكم فيه. شايفين انا ماسكاه وبتحكم فيه براحتي، يعني مش بيتفتول معايا لان العجينه مظبوطه ومقادير مظبوطه. ده غير انها طالعه ناعمه، طعمه كان جميل جدا. شايفين اللون الجميل ده مع الشوكولاته البيضه مع وحدات سبرينكلز من الاحمر، مخلي شكله خطير بجد، طالع شكله تحفه. انا كده خلصت الجزء اللي انا حابه اشكله، لان انا مش هشكله كله لان اوريدي شكله خطير، مش محتاج يعني ان انا اضيف له اي اضافات. وطبعا الحاجه دي ترجع لنا احنا. شايفين جماله. ده الجزء اللي لزقناه مع بعض او شكلناه بالشوكولاته. طبعا نقدمه بالطريقه اللي تريحنا. لو في ورق الكب كيك الصغير ده يبقى تمام، لو عندنا ضيوف معاهم اطفال نقدمه بيها، عشان البيتيفور ناعم فما يفتولش ويملى الدنيا. شايفين جماله. اتمنى وصفة النهاردة تكون عجبتكم. ما تنسوش تعملوا دعم للصفحة بلايك وشير وسبسكرايب.